بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع جديد وهو الانترودكشن تو لوكال باكلينج فور كولمز. اللوكال باكلينج بتاع العمدان في حالة الكومبريشن، طبعا العمود بيشيل كومبريشن. كنا تعرضنا لموضوع اللوكال باكلينج زي ما حضرتك تتذكروا بالنسبة للكاميرات، واتكلمنا عن الكوفيشنز بتاعت اللوكال باكلينج للفلانج وبالنسبة للويب في حالة الكاميرات، واتكلمنا على الجنرال كونديشن انه في كومباكت سيكشن ونون كومباكت سيكشن وفي سلندر سيكشن. والموضوع الثاني ان شاء الله ان احنا هنتطرق الى اكزامبل 5 و2 من كتاب مستر ماكوربك. قدام حضراتكم المقطع رأسي لعمود، والجزء المنتفخ ده هو localized buckling للعمود في الفلانج. وكمان في صورة تانية قدام حضراتكم ده بالنسبة للفلانج، ادي الباكلينج بالنسبة للفلانج. والجزء التاني بتاع الويب يعني في زي ما تقول جزء متني في الاذر دايركشن، وفي جزء في الفلانج عامل باكلينج لوكال موضعي، ويقابله جزء في الويب. بالنسبة للنظرية بتاعت اللوكال باكلينج، هو بيعتبر انه العمود مكون من مجموعة من البليتس intersecting with each other. بليت هنا يمثل الفلانج، وبليت ده يمثل الجزء بتاع الويب، والبليت السفلي يمثل الجزء بتاع الفلانج في الجزء السفلي. الحتة دي اللي هي بتاعت الفلانج بيسميها unstiffened، غير مدعومة، لان هي فري من ناحية، وصحيح انها سبورتنج على الويب من جزء، لكن هي مش يعتبرها unstiffened، على عكس من الويب اللي هو stiffened فوق وstiffened تحت. يبقى من هنا جاء الاصطلاح بتاع الستيفند والانستيفند. يبقى بيقول لك flange is supported at one end and free at the other، والستيفند element اللي هو الويب is supported at both ends. جميل. نبتدي بعد كده من الموقع بتاع البي جي اس ستراكشر انجينيرنج. بيقول لنا والله الجنرال باكلينج اللي هي الحاله الجنرال بالنسبه للعمود ككل، وابليكابل على الكاميرات زي ما اتفقنا ان في كومباكت ونان كومباكت وسلندر. قال لك البيهيفير بتاع ستيفند كمان مجموع من الاثنين، واذا اعتبرنا ان الجزء ده بليت فالبيهيفير بتاعه انه بيحصل له ديفليكشن في هذا الاتجاه نتيجه الفورس اللي هي الكومبريشن فورس، بينما الانستيفند بيبقى شكله عامل كده، عنده ووربد في الاتجاه اللونجيتودينال دايركشن. وطبعا البيهيفير بتاع الاثنين بتعتمد على انت ماسك البليت فيكسد من السايدز ولا فيكسد فري. والشكل الثالث اللي هو الانستيفند elements، ده بالنسبه للوايت فلانج. الجزء الانستيفند اللي هو ده نص البي فلانج والتي فلانج، يبقى ده الكنترولينج فاكتور اللي هو بي فلانج على 2 تي فلانج، وده الجزء ده اللي هو سي شانل، يبقى ده الجزء بتاعه الانستيفند، وده تي يبقى الجزء ده انستيفند لانه فري من حته وفيكس من ناحيه ثانيه، وده الجزء ده برضو اللي هو تي سيكشن. الجزء بتاع الويب بتاعها حتى هو عباره عن انستيفند لانه فري في حته، والانجل طبعا الجزء ده بتاعها انه فري من ناحيه وفيكس وستيفند من الناحيه الثانيه. نروح الشريحه اللي بعد كده. ابتدى يتعرض لاشكال الستيفند، فقال لك في حاله الدبليو سيكشن اللي هو الوايت فلانج، ادي الويب اهو، ده الجزء بتاعنا، بس خد بالك ان الاتش على تي فلانج هي عباره عن الدبس ناقص 2 كي ديستانس اللي هو الجزء بتاع الفيلت الدوراني، يبقى هو الجزء ده. وهنا خد بوكس سيكشن قال لك ده ستيفند وده ستيفند، وكل واحد حسب المسافه بتاعته. وهنا دبليو فلانج ويلدد مع بليت من فوق، فالجزء الستيفند اللي هو الجزء ده يعتبر ستيفند. الجزء ده برضو ده عباره عن
اوكس وفي زي ما تقول بارتيشن في الوسط. الجزء ده ستيفند على اساس انه ستيفند من الشمال وستيفند من اليمين. طب ازاي يتعامل مع ازاي يحسب الكوفيشنت؟ من كتاب البروفيسور سالمون بيقول لك انه لو بصينا للجزء الستيفند على سبيل المثال، ان انا بتكلم عن ويب زي ما حضراتكم شايفين ممسوك من فوق من تحت، لو انت جيت تحسب الفورس هتلاقي الفورسز في الاطراف الماكسيمم في الطرف وماكسيمم في الطرف الثاني، ماكسيمم ستريس هنا وماكسيمم ستريس هنا، وبيحصل له ديبريشن في هذا الجزء. فلو انت جيت تحسب الافريج بتاع الاف ماكسيمم هتلاقي الاف ماكسيمم مش واخد كل القطاع ولكن واخد جزء من القطاع، وبالتالي هيبقى كأن تقدر تعتبر ان البي نومينال اللي شايله الويب هو عبارة عن سماكة الويب في البي افكتيف، في جزء اسمه جزء فعال اللي هو اللي شايل ده، لان الجزء ده مش شايل، فاصبح البي اللي هو الهايت ده بدل ما هو شغال كل الارتفاع اصبح في جزء منه اتش افكتيف او بي افكتيف مضروبه في الاف ماكس اللي انت ابلايد عليه اف ماكس، يبقى كأن تقلص هذا الارتفاع فاصبح في جزء منه بي افكتيف او اتش افكتيف مضروب في السماكه بتاعت الويب، وكل هذا القطاع الريديوست او الافكتيف عليه اف ماكسيمم. للمقارنه بالجزء الاخر اللي هو الانستيفند اللي هو الحاله زي ما حضرتك شايفين اللي هو ده انستيفند، الجزء ده على هنا والجزء ده على هنا، فقال لك انه عندي اف ماكس في الطرف الستيفند واف اقل منها في الجزء اللي هو الفري، يبقى الديستريبيوشن في هذه الحاله هتضطر ان انت تاخد حاجه اسمها اف افريج عشان تسيحه على القطاع ككل. هنا البي طبعا من هنا لهنا، وبالسيمتريكال هتتكرر الناحيه الثانيه، فكأن البي نومينال اللي هو اكتنج على الفلانج هو عباره عن تي فلانج في البي بريتس كله، بقى مفيش هنا بريتس افكتيف، بس بدل الستريس ما هيبقى ماكسيمم هيبقى افريج. بالنسبه للمعادله الاولانيه قال لك بما ان انت عندك بي نومينال اعتبرت الجزء التي في البي افكتيف ده هو عباره عن ايه افكتيف، يبقى انت لو قسمت على ايه جروس وضربت في الاجروس في الاف ماكس برضو المعادله شغاله مش هتقول حاجه، لكن قال لك اعتبر ان حاصل قسمه الاي equivalent على الاي جروس سميها معامل اسمه كيو اي، يبقى كأن البي نومينال هو عباره عن المعامل كيو اي في الاريا جروس في الاف ماكس. تمام، يبقى ده الجزء الثاني، ده الجزء الخاص بالستيفند او الويب. الجزء الخاص بالفلانج قال لك التي فلانج في البي بتاع الفلانج هو الاي جروس بتاع الفلانج، وده الاف افريج. فقال لك لو انت قسمت على الاف ماكس وضربت في الاف ماكس ما عملتش حاجه وعندك الاي جروس، قال لك هات المعامل ده اللي هو الاف افريج على الاف ماكس سميه كيو اس، يبقى اصبح البي نومينال للقوه المؤثره في الفلانج هي عباره عن المعامل كيو اس في الاف ماكس في الاريا جروس. طب دلوقتي احنا خلاص عندنا قطاع عباره عن ستيفند وان ستيفند، عايزين بقى نحسب المعادله بتاعه القطاع كله. يبقى في هذه الحاله هنعمل ايه؟ قال لك a compression system composed of both stiffened and unstiffened element would be treated as unstiffened for establishing the stress F average. ويقول لك اعتبر ال F max هي بتساوي ال F average، يبقى ال B nominal بيساوي F average في ال A effective لأنه اعتبره unstiffened، وبالتالي كأن الاريا بقت اريا effective. ويقول لك خد المعادلة دي B nominal بتساوي F average في ايه افكتيف، اقسم ده على الاف ماكس في الاف ماكس ما عملتش حاجه، واقسم ده على الاي جروس في الاي جروس برضه ما عملش حاجه، واعتبر المعامل ده اللي انت حاسبه قبل كده اف افريج على الاف ماكس هو الكيو اس، والمعامل ايه افكتيف على الاي جروس اللي هو الكيو اي، اضرب في الاف ماكس في الاي جروس هيدي لك البي نومينال في الاخر. يبقى بتشتغل الاول سيبريت بالنسبه للفلانج، بتجيب بالمعاملات اللي هنشوفها ان شاء الله مع حضراتكم بتجيب الكيو اس،
وبعدين ترجع تشتغل على الويب وتحسب الافكتيف وتجيب المعامل بتاع الكيو اي. بتاخد المعاملين دول في بعض وتضرب في الاف ماكس في الاريا جروس للقطاع كله، بتقدر تحسب البي نومينال. طبعا الخطوه الاولانيه زي ما حضراتكم عارفين ان انا اشوف العمود ده شورت ولا لونج. ما ننساش طبعا ان دي المعامل بتاعنا اللي هو 4.71 جذر الاي على الاف يلد كي ال على الار. ايه اللي حصل بقى في المعادله دي؟ احنا متفقين ان الجزء اللي على الشمال ده هو 0.658 اف يلد على الاف اي في الاف واي. كل اللي هيحصل انه بعد ما تثبت ان العمود شورت، لان دي اللوكال باكلينج ده هو حالات من حالات الشورت كولم، فنظرا لوجود لوكال باكلينج فالمعادله دي هتتغير شويه. هتتغير ازاي؟ هتروح انت هتضرب المعامل كيو في الاف يلد. الكيو دي اللي هي مين؟ اللي هي كيو اي في كيو اس، او كيو اس في كيو اي اللي احنا حسبناها المره اللي فاتت. واروح طالما دخلت هنا معامل الكيو ده هتروح حاطه في الاس المصاحب للاف يلد، يبقى هتروح مدخل هنا كيو هتبقى 0.658 اس كيو اف يلد على الاف اي في كله مضروب في الاف يلد. ده البارامترز فور ستيفند ان ستيفند. يبقى هتخش في ال 4.71 جذر اي على الاف يلد. اذا اكبر هيبقى الاستيك باكلينج وهيشتغل بالاف كريتيكال 0.877 اف اي. واذا الموضوع بتاعنا هيعتبر شورت كولم، الشورت كولم اذا هو مش بيحقق المعادلات بتاعته يبقى هتضطر تغير المعامله بتاعت او الايكويشن بتاعت الاف كريتيكال. ابتدى الكود الامريكي يعمل لك جدول اللي هو جدول جدول انستيفند اللي هو 1.4 في ديفيجن بي ده الخاص بالريكويرمنت فور ديزاين. فابتدى اقسم لك، قال لك ايه انواع الانستيفند؟ قال لك الانستيفند 4 حالات، 4 كيسز. الكيس الاولانيه اللي هي الرولد سيكشن، يبقى الجزء ده على التي فلانج، والكوردينيت الكوفيشنت بتاعه هو 0.56 جذر الاي على الفيلد ده المحدد بتاعه. الحاله الثانيه هو بيلت اب سيكشن، مجموعه من البليتس متلحمه مع بعض او جزء خارج منها، يبقى المعامل بتاعه 0.64 جذر كي سي اي على الاف يلد. الحاجه الثالثه اللي هو سواء كان سنجل انجل او دبل انجل او انترسكتنج، دي الحاله الثالثه هيبقى 0.45 جذر اي على الاف يلد. والحاله الرابعه في حالات الانستيفند هي عباره عن تي سيكشن، والتي سيكشن طبعا سواء ده او ده او ده، فبيدي لك المعامل بتاعك 0.75 جذر اي على اف يلد. طب ايه الكنترولينج فاكتورز بتاعت الستيفند؟ هتبان في السلايد اللي بعدها. يبقى بالنسبه للستيفند عندي من الحاله الخامسه للحاله التاسعه كل دول انستيفند. الجزء اللي هو بتاع الدبليو فلانج، الجزء بتاع الويب اللي هو ده، والجزء بتاع السي الجزء اللي هو ده، الكوفيشن بتاعه 1.49 جذر الاي على الاف يلد. الجزء بتاع الاتش اس اس اللي هو الهولو سيكشن تيوب، الجزء بتاعه هنا بقى في كل حالاته هنا ستيفند، لانه الجزء ده ستيفند من اليمين الشمال والجزء ده ستيفند من فوق ومن تحت، يبقى الكوفيشن بتاعه ما عندوش ان ستيفند، يبقى معامل واحد بس 1.4. بينما احنا لقينا ان الدبليو فلانج دلوقتي لها جزء ستيفند وجزء ان ستيفند. الجزء ده ملوش في الان ستيفند فكله ستيفند. اعتقد هو دي الفلانج cover plates and diaphragm plates between lines of fasteners and wells. اعتقد دي متلحمه مع الفلانج او محطوط لها انكرز، فيبقى المعامل بتاعها 1.4 جذر اي على اف يلد. الحاله الثامنه اللي هي all other stiffened elements، اي حالات خلاف اللي فاتوا. والحاله الاخيره اللي هي راوند هولو سيكشن هولو ستيل سيكشن 0.11 اي على الاف يلد. بعد كده بيتكلم عن الحالات بتاعه الفليكشر
في هذا الجدول. بكده نكون انتهينا من الجزء الأولاني بالنسبة لللوكال باكلينج. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.